هذا لا يقعد كل شوي لك شوية مساء بايد على الكهرباء هجيت أبصنا طبيعي كايو قنا فايت تطلع حنا فايت تعسنا بالقص طبيعي خان تليبا بنمسط أقول كليبا ليبا هتشن أتلاقي ترى شعل كابك عن تلي الراجس كذا حليبات من دولاب وليه ما بلكالو ليه بقعد وصلنا ليه ما يمر فايدة مو الراجس كذا أوه ليه بقى مالتي أنا أوه بلكال هم برهتك عاجي فلتنوا شعل كتر عن الله تبقينا إنك عادي لا أوه عادي الرأي هم بال بقعي الكلام صح والله جناس صحتنا صحت نعم أنا صعب شعل كتر عيتي بقعي أفتح ساعسينا بل تعطوا الزارك تفتح هو فلتا ليه بقى اللي حكاني هو ليه بقى يا تواتي طاوع بقي خلي هذا هو بقي عدل بقي خمسة بقي عبد هو أي بقي عبد الغاي بقي هقول له أنت قد عينت حماتك كائنا ولا ما أبدا الليل أنت مستنى خبرك هو يلا بنتري أنت جبته هو ما ينتني هو ينتني مين اللي بقى أنا معلي خليته أنا معلي يا بار حبتيش أنا بتاعي اللي بتطلع ويتكلم معي تطلع لك هلا هو متناني مني أمني قال له أمني